السلام عليكم متتبعي الاعزاء، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وعلى الف خير. فيديو جديد ان شاء الله مع الحباب مع الاصدقاء في واحد الخرجه exceptionnelle اللي غادي تعاود ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في club Le Barry اللي غادي نديرو فيه واحد ثلاثة ديال les activités، غادي نشطو فيهم بزاف. ensuite غادي نمشيو نكملو الجولة ديالنا ولا النشاط ديالنا في المريصه ديال دار بوعزه. تابعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا les parties اللي درنا وكيفاش دازت الخرجه. على بركة الله نبداو. وهكا بدينا الجولة ديالنا في club Le Barry مع 11 ديال الصباح. هذا هو البرتوش فين كنخلصوا الفلوس. وريهم la caisse، وريهم la caisse، ها la caisse، ها هاي خاوي. لا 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 لا، ضربه في جيبه مسخوط. يلا الله يعاونكم. يلا باش تبداو الدراري، تجيب الماء. عندكم ال quad، عندكم الخيل، عندكم paintball. paintball قال لك كاين واحد اربعة الناس. واش باش نبداو بالخيل ولا سولاجاو شوية ولا الخيل نخليوه هو الاخر؟ اجي بعدا نضربوا واحد الدويره بعدا قبل ما اكتشف نلعب. بعدا. اكتشفوا، نمشيو نشوفوا الحيوانات. عندهم دجاج. الجو في هذا النهار كان زوين مشمس، هذاك الشيء اللي خلى ال groupe كان ناشط وفرحان. Abonnez، partage، abonnez، partage الدراري. بعد ما دخلنا ال club Le Barry جينا لهاد البلاصة هادي. هاد البلاصة عبارة عن هاد اسطبل هذا، بيوتا ديال الحيوانات اللي بالاشكال والانواع كما كتشوفوا والسميات لعلك ترضى. المهم جينا هنايا باش نخلقوها ونخلقوا واحد الجو زوين ونضحكوا ونشطوا بيناتنا، حيتاش ال groupe كاينين فيه ناس اللي ما كيعرفوش بعضياتهم. جينا هنايا باش نتعارفوا قبل ما نبداو les jeux اللي عاطينا في هاد ال pack هذا. اجي تشوفوا كراميل، كراميل، كراميل. هاي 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 هاي، فين هي انت؟ كتبان لك interdit. كنقراوش français. عندك تعبني يا خويا. ال jeu غادي نبداو به هو paintball. Paintball عبارة عن جوج فراقي كيتضاربوا باش ياخذوا واحد drapeau. ليكيبات راه قسمنا على جوج، غنلعبو 5-5، وكل équipe كتحاول انها تقاد الاستراتيجية ديالها قبل ما تبدا. كنشوفوا هنا الخطة خاصك تمشي توصل لهذاك العالم قبل ما تجيش فيك الدقة. الا جاتك شي دقه كترجع للبلاصه ديالك. Après الا خديتي توصل لذاك العالم وخديتيه كنديو الان واحد point à zéro. واخيرا بدات l'action. هنا في ال terrain ديال بينت بول كيعطينا l'arbitre، كيعطينا قوانين اللي خصنا نخدمو بهم واللي هما باينين. هنا فين مجمعين دابا كيكون un drapeau، جوج فراقي كيضاربوا باش ياخذوا هذاك ال drapeau، غادي يردوه لواحد البلاصة à zéro ديال الفرقة ديالهم، يعني ما خاصهمش يجيو فيهم les balles. اللي جات فيه une balle كيحط ال drapeau في البلاصة فين جاتو وكيرجع à zéro، كيرجع à zéro وال drapeau كيبقى محطوط في الارض على ما ياخذ شي واحد اخر. المهم principe de le jeu انك خصك تاخذ drapeau وتردو à zéro وما تجي فيك حتى شي ضربه. اللي تقاس يرجع، اللي تقاس يرجع، اللي تقاس يرجع، ما تقربوش بزاف. هاد شوية عندك ساهل. لا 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 لا، ايه ما تقاسش، هذا لا لا ما تقاسش، ما تقاسش. صفر علينا الحكم واعلن على انتهاء هذه المباراة هذه بلا غالب او مغلوب. 2-2 كانت حصيلة ديال هذا اللقاء هذا بين هاد جوج فريقين. صراحة استمتعنا بزاف بزاف، وكانت واحد التباري اللي زوين، قتالية كيف ما شفتوا، ضربة هنا وضربة هنا. بعد ما سالينا من بنت بار، انتم كما كتشوفوا جينا ركبنا على ال quad. هذا المضمار هذا عندنا 5 دورات، كل واحد ارى برع ارى كسيري. واخيرا من بعد بنت بار quad جينا دابا باش نديرو l'équitation. كما كتشوفوا هنايا المنظر زوين بزاف، وهاد الشيء فيه غمالي في هاد الحيوانات هادي، الخضوره، الهواء نقي، ارتاحينا بزاف صراحة، وحيدنا شوية العيا اللي كان عندنا اللي خلاه لينا بنت بار، صراحة عيينا بزاف. وهنا كما كتشوفوا راه تفرقنا deux groupes، groupe الاول groupe الثاني. غادي الدورة كانت فيها تقريبا واحد 15 minutes. المهم تولاجينا حكنا شوية ونشطنا. من بعد من l'équitation ضروري عيضرنا الجوع، نحسو بالجوع ديال بصح، غادي نتجهو نيشان المريصه ديال دار بوعسه اللي غنتغداو فيها. فتابعوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش الاشتراك ودعم القناة، خليو علامة الاعجاب و les commentaires ديالكم. والسي ايوب، وانا خويا انا كنصور فيكم، ما عندي ما نقول. طلعت عندي حي شد لكم الكاميرا. انا غنمشي عندهم. وهكا غادي يكون النهار ديالنا سهل. كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالك، على ان نلتقي في فيديوهات قادمة ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها des activités اخرين جداد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.